يقول النبي عليه الصلاة والسلام: من قال حين يأوي إلى فراشه: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، غفر الله ذنوبه أو خطاياه وإن كان مثل زبد البحر. هذا هو زبد البحر يا جماعة. لو كانت ذنوبك مثل زبد البحر وقلت هذه الكلمات البسيطة القليلة لمحى الله عز وجل هذه الذنوب. رحيم بعباده جل جلاله، لذا حافظوا عليها وعلموا أولادكم عليها قبل لا تنامون. مرة واحدة بس تقول هذه الكلمات البسيطة، ربي عز وجل يمحي ذنوبك وذنوب كل من علمت.